السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ معلش لازم تستحملوني شوية لان انا اول ما اطلع لايف طيب احنا مستنيين الناس تخش. طبعا يعني ممكن يكون شكلي مجهد شوية، لازم تسامحوني، كان يوم طويل شوية. يعني انا هبقى معاكم على مدار نص ساعة. آه، عشان نتكلم شوية على الوضعية اللي احنا فيها طبعا. ويعني كلكم قضى مني بالسيتويشن اللي احنا موجودين فيه دلوقتي. انا عارف ان انتوا سمعتوا كلام كتير قوي على موضوع الكورونا وتحمي نفسك وانتوا بتستفسروا. طيب يا دكتور الكلام ده صح؟ في افواه الكلام ده؟ آه طبعا هو الموضوع كبير، والموضوع على مستوى العالم واحنا مش لوحدنا. ويمكن احنا من الدول اللي منظمة الصحة بتشيد بيها ان هي عاملة جهود كويسة. وبصراحة يعني مفيش حد عنده اقتراحات زيادة عن الدولة بتعمله والكلام ده كله. آه نقعد في بيوتنا ولا لا؟ طبعا نقعد في بيوتنا، بس عايزين بس نفرق ما بين حاجتين. عايزين نفرق ما بين ان احنا بنحمي نفسنا، وان احنا بندخل نفسنا في هلع. لا، ده مش مطلوب. ما بقولش ان انت تدخل نفسك في هلع، يعني تقعد بقى كل شوية تشير البوستات. بقوا مش عارف 50,000 حالة، بقوا مش عارف زيادة 100,000 حالة. على فكرة الأرقام الجديدة إن الفيروس ابتدى ينحصر حتى في أوروبا. يعني ابتدى عدد الوفيات، يعني النهارده أقل رقم للوفيات في إيطاليا في الثلاث أربع أيام اللي فاتوا. أقل رقم عدد إصابات جديدة. كوريا الجنوبية نفس الكلام، أقل رقم عدد إصابات. فإن شاء الله الأمور ماشية في سكة إن هي بتنحصر بشوية مباعدات خفيفة وشوية وعي. فالموضوع مش محتاج إن احنا ندخل نفسنا في هلع. انا ما بقولش انزلوا وخرجوا في الشوارع وعيشوا حياتكم بصوره طبيعيه، بس برضه لا تهملوا حياتكم اللي ممكن تكون فيها جزء خدمي. يعني بعض الناس من زمايلنا وبعض ناس قرايبنا اللي بيشتغل في صيدلية بتصرف أدوية للغلابة، واللي بيشتغل في صيدلية في مستشفى حكومية. مش لازم يكون طبيب، ولكن في أماكن كتير مقفولة، منها مستشفيات حكومية، منها يعني انا شخصيا اول واحد من الناس. انا يعني قعدت واتكلمت مع الناس اللي بتشتغل عندي وقلت لهم اللي مش عايز يجي مش هقدر اجبره، واللي هيقعد مش هيبقى بطل. بس في نفس الوقت مش موضوع فلوس، هو موضوع الناس دي هتروح فين. الست الحامل اللي في اخر الحمل، اللي عندها سكر حمل او اللي عندها ضغط حمل. ومش انا مش بشكر في نفسي ولا حاجه، بس انا عايز، ومش بعمل نفسي مثال ولا عايز ابقى قدوه ولا الكلام ده، بس انا عايز كل واحد يبقى على درايه ان هو مطلوب منه شغلانه في الوقت الحالي عشان دي تفضل ماشيه والناس ما تموتش. لما اجي انا اقفل العياده او اقفل العمليات، طب والناس اللي متابعين دول هيروحوا يولدوا فين؟ يعني طبعا آه، احنا شغالين، بنعمل على قد ما نقدر معقمين المكان. انا اول واحد في الناس اللي شغاله موجود. بناخد بالنا ما تتضايقوش مننا في ان احنا هنعمل يعني استئصال لبعض الحاجات وبعض الخدمات اللي ممكن يكون ده مش وقتها. بمعنى
آه، احنا مضطرين ان احنا ندي الاولويه للطوارئ. يعني ايه الطوارئ؟ يعني إيه مريض عندها نزيف، مريض عندها الم شديد وممكن يبقى عندها كيس على المبيض، مريضة عليها طلق ولادة، مريضة البيبي بتاعها صغير او عندها ضغط حمل او فاحنا مجبرين ان احنا نديهم هم الاولويه شويه. والعيانين اللي بيتابعوا متابعه عاديه، يعني ايه متابعه عاديه؟ يعني مريضه مثلا او بلاش نقول كلمه مريضه، واحده ست حامل في الشهر الرابع والبيبي كويس وطمنتها وتحاليلها كويسه، ممكن تاجلي ميعاد زيارتك شويه، يعني عشان تديني انا الكاباسيتي ان انا اقدر اخدم العدد اللي محتاج بدون ما اقصر في خدمتهم، وبدون ما يكون في ازدحام في العياده. انا في بعض الاوقات بيبقى داخل لي 40 كشف او 50، بيبقى داخل عدد كبير، وبضطر ان انا ارفض كشوفات، ممكن اخر كشف ده يبقى هو اللي محتاج. فانا بطلب منكم ووعد، انا ما يعني ما فيش اي واحده في الفتره اللي جايه على فكره هحتسب عليها ممكن التاخير في الكشف او الكلام ده خالص. كلكم هتبقى المتابعات بتاعتنا العادي بتاعنا، بس ممكن تأجلوا زيارتكم. مين طيب، مين بقى اللي هي ممكن تأجل الزيارة بتاعتها؟ أول 3 شهور في الحمل دول كريتيكال شوية. كريتيكال من ناحية إيه؟ لا، ممكن في النبض بتاع البيبي متأخر، ممكن يبقى نازل عليها دم. لا، أول 3 شهور في الحمل الست بتبقى بتأجع بتدوخ وبتقع بتغمى عليها. فأنا بقول لكم الناس اللي متابعين معايا الحوامل، أول 3 شهور لا، حضرتك تعالي شرفيني مفيش مشكلة. الشهر الرابع والخامس والسادس احنا ممكن نأخر زيارتنا شوية. ليه؟ شهر رابع ابتدى الوحم يقل، مفيش ترجيع مفيش الكلام ده كله. ميعاد زيارتك هو الكام يوم الجايين، لا أجليها. أجليها قد إيه؟ شهر. ممكن الناس يعني في أول اللي هي الفترة اللي هي بتاعت نص الحمل الأولاني، لا ممكن تباعد حجم الزيارة حتى لو اللعب اتأخر شوية، حتى لو وأنا أوعدكم، وناس كتير قوي مع أرقام تليفونات الشخصية، اي واحدة عندها استفسار على قد الاستفسارات اللي هي اللي عندها حموضة، اللي عندها شوية التهابات، اللي عندها، اوعدكم كلهم هنرد عليهم، وهكتب لهم الروشتات بتاعتهم، وممكن نصورها لهم ونبعتها لهم على الواتساب كمان. واحنا يعني هنحاول على قد ما نقدر ان احنا نستقبل كل الحالات اللي تجيلنا. ما هو انا ما اعرفش مين الطوارئ من مين اللي مش طوارئ. لما تجيني مريضه وتقول لي انا عايز اكشف يا دكتور انا تعبانه، مش هكدبها واقول لها لا، اصل انت في الخامس، انت اكيد مش، ما فيش حاجه اسمها كده. احنا هناخد طبعا اي حد هيشرفنا، بس لو سمحتوا اتصلوا بالتليفونات الاول عشان تعرفوا مواعيدنا، ممكن مواعيدنا تتغير، فيفضل ان انتوا تكونوا ان كونتاكت معانا. حاولوا من نفسكم كده، زي ما الدوله بتقول لكم اقعدوا في بيوتكم وما تنزلوش الا للضروره، حاولوا الفتره دي لما تيجوا كشف تعالوا للضروره، بحيث ان احنا نقلل الحمل على الفريق الطبي. في ناس خايفه بصراحه في اللي بيشتغلوا معايا، وفي سكرتاريه بتقول لي ده في حاله مش عارف في مستشفى قريبه وفي حاله في مستشفى بعيد طبعا. ف ده اول طلب. تاني طلب بلاش موضوع ان احنا يبقى فيه هلع ما بيننا وما بين بعض، ولكن النصايح العامة لأي ست حامل في الفترة دي تتجنب التعامل مع الأطفال. الست الحامل مناعتها ضعيفة للأسف، فبالتالي شوية شوية ممكن يعني تكون أكثر عقدة من غيرها لموضوع الفيروس. فنتجنب التعامل مع الأطفال على قد ما نقدر. طبعا هتتجنبي ازاي أطفالك؟ مش هينفع، بس بلاش أطفال الغير، بلاش تقعدي تذاكري أطفالك مع أطفال تانيين. نتجنب أن الأطفال يتعاملوا مع الجد والجدة، لأن هو كل الوفيات على فكرة في الناس كبار السن اللي معديين 60 سنة، أو حتى اللي معديين 50 سنة، وحتى اللي كان فيهم صحته كويسة. فلك وأن تتخيلوا إن مفيش تقريبا وفيات على العالم كله ما بين الأطفال. وفي نفس الوقت ما فيش، حتى انا سالت دكاتره الاطفال طب انتوا بتشوفوا حالات نيمونيا او التهاب ايه، او يقول لي ما بنشوفهاش خالص اصلا. يعني حتى الفيروس ما بيعمل، يعني لو فيهم حاله اصيبت ما بيعمل لهاش التهاب. فطبعا احنا لسه يعني الكلام ده مش سوليد، احنا لسه معرفتنا على الفيروس ده قليله، ولكن نحاول نقلل كونتاكت من الناس الكبار، لدرجه ان يعني في ناس ليا زمايلي بيقولوا لي احنا في عيد الام واحنا جبنا هديه لماما وسيبناها على باب الشقه وخبطنا جواز ومشينا.
فمعلش يعني دي واحدة تانية من النصايح. طبعا الاكل الكويس، واحنا المصريين عندنا عادات الاكل وحشة جدا، بس الاكل الكويس ليه علاقة بالمناعة. ابع طلب ما تعرضيش الهواء الساقع، هو الفيروس ده زيه زي الانفلونزا كده، هيجي لحضرتك لما تشوفي ايه الحاجات اللي بتجيب لك ذوبات. خرجنا من الشاور لابسين خفيف، قاعدين في وش الهواء، يعني التدخين اللي بتقعد جنب زوجها وهو بيدخن، الكلام ده كله طبعا مش مطلوب. انا كنت عامل اللايف ده عشان ارد على الاسئله، بس انا مش عارف الاسئله بتظهر فين، يعني معلش هتسامحوني، بس ان انا هحاول ان انا مش عارف هو مش عارف انا كده لايف. احنا كده بقالنا 11 دقيقة لايف، بس انا طيب انا هرجع لكم تاني، بس هشوف ازاي يظهر لي الاسئلة عشان ابدأ ارد على